دنيا بوطازو، حسن الفد كانوا مدابزين ودائما كيديروا تصريحات زعما ناضجه، ولكن الجمهور دائما كان كيحس باللي انه بيناتهم شي مشكله. فهاد حسن الفد يعلق في الانستغرام ديالو غادي يكتب: سمعني هذيك السفريطه. لا غادي نشرح، والله شوف قراوها بيدكم. سمعني هذيك السفريطه، انا ديك المعطيه العروبية ما عندي ما ندير بيها. انا راه فيما كيسقسيني شي صحفي كنهضر معاه بمنطقية وديك الحاجة اللي كاينه. حتى هي ما كانت من العكزين، ناضت علقت في الانستغرام قالت له انا عروبيه وكنفتخر السي محمد، داكشي اللي كليتيه راه انت عارفو، اما الخفية كان اعظم. يعني الشيء اللي صرفتيه بحال بغات تقول له داكشي اللي سرقتيه ليه راك ديتيه، الخفية كان اعظم. المهم هذا هو التصريح ديالها. بالنسبة لي الى عجبكم الفيديو حاول ديروا لي like، اشتراك، اي حاجة دعموني. كنتمنى نوض يتكومباو وينوضوا في هذاك الشيء، لكن الجمهور لا طالما كان صراحة كيحس بشي حاجة، كان كيحس انهم دابزين وصافي. هادشي اللي كاين. ديروا لي like واشتراك ودعموني، عندك نزرب على البشر.